ندوزو la partie 2, étude de démarrage du moteur asynchrone. La figure ci-dessous donne le schéma câblé du démarrage direct pour un seul sens de marche du moteur asynchrone triphasé M1 en mode semi-automatique. Donc عطاونا هنايا واحد الشيما وقال لك اودي indiquer sur le tableau le nom et la fonction de chaque repère. غادي نبداو بهذا. دونك هذا شنو هو؟ واحد. دونك ها هو عنده دو ديسبوزيتيف هنايا. دونك هذا سي ان ديس، هذا فاش تشوفوا هذا لو سامبول هذا غادي نقولوا له سي ان ديجونكتور اللي هو مانيتو تيرميك. دونك في السؤال في الاول غتكتب له هنايا سي ان ديجونكتور ماغنيتو thermique. Ça fait, c'est un disjoncteur magnéto-thermique. Donc, شنو كيدير لنا لو ديجونكتور؟ اول مهمه شنو المهمه ديالو؟ هي لا بروتيكسيون. غتجي تكتب هنايا لا بروتيكسيون كونتر جوج حوايج لي سورشارج et ça fait les courts-circuits et les courts-circuits. Ça fait donc هذا بالنسبة للديسبوزيتيف الأول. هذا رقم 2. فين هو رقم 2؟ هو هذا. شنو هو هذا؟ جوج. هذا سي ان فيزيبل. دونك شنو كيدير لي؟ كيدير لي لا بروتيكسيون. La protection, ça fait secondaire protection secondaire du transformateur. Contre les surcharges et les courts-circuits. ندوزو للثلاثة. دونك الثلاثة شنو هذا؟ سي ان ترانسفورماتور. هذا سي ان ترانسفورماتور. دونك الثلاثة سي ان ترانسفورماتور فازي. سي ان ترانسفورماتور monophasé. هذا سي ان ترانسفورماتور مونوفازي. دونك هاد الترانسفورماتور مونوفازي شنو لا فونكسيون ديالو؟ دونك هانتوما كما كتشوفوا تنعطيوه 220. هو سي ان هذا تي ا بي سي لنا تيهبط لنا لا فالور. دونك لا كوموند في المثال تنخدموها هنايا غير ب 24 فولت ولا تنخدموه ب 110. دونك بالنسبه لا فونكسيون ديالو هذا سي ان ترانسفورماتور ابيسور دو طونسيون. دونك هنا غنكتب ترانسفورماتور abaisseur de tension. Ça fait. Donc غادي ندوزو للرابعة. الرابعة سي ان كونتاكتور. هذا سي ان كونتاكتور. فيه 3 بول. دونك كيف ما كتعرفوا الكونتاكتور الدور ديالو هو بحال واحد الساروت. صافي. غير داك سي ان انتريبتور حتى هو. غير داك الساروت حنا كنكومونديه واحد لابوبين. فيه واحد لابوبين. ديك لابوبين تنقطعوا الضوء عليها ولا تنعطيوها الضوء اللي كتحكم لنا في لا فيرميتور ولا في لوفيرتور ديال هاد السيركوي دو بويسونس. دونك بالنسبه للرول ديال الكونتاكتور شنو نقدروا نكتبوا لهم هنايا؟ نقدروا نكتبوا لهم بانه سي دونك اوفرتور او لا. دونك ouverture ou
fermeture ouverture ou la fermeture du circuit de puissance دونك كيسدنا ولا تيحل لنا السيركوي ديال لو بويسونس. هذا هو الدور ديالو. خمسة سي ان موتور اسينكرون تريفازي. سي ان موتور اسينكرون تريفازي. سي ان موتور اسينكرون تريفازي. الموتور لاش كيصلح اون كونفيرسيون تيحول. شنو غادي يحول لنا؟ الكونفيرسيون دو لينيرجي électrique صافي en énergie mécanique. l'énergie mécanique صافي. ندوزو للسؤال ندوزو ليليمون 6. دونك هذا شنو هو؟ بوطون بوسوار. هذا سي ان بوطون بوسوار فيرمي. صافي سي ان بوطون بوسوار فيرمي اولا كيتسمى سي ان بوطون بوسوار ديال لاري به باش كنديرو لاري. صافي. دونك الدور ديال هذا البوطون بوسوار فيرمي شنو هو؟ هو تيقطع لنا الضوء على لابوبين. دونك هانتوما كيما كتشوفوا هنا في الدور اون فوا تنحل هنايا تيقطع لي الضوء على لابوبين. دونك لو رول ديالو شنو هو؟ كوبي لاليمونطاسيون دو لابوبين. alimentation de la bobine. Couper l'alimentation de la bobine. رقم 7. رقم 7 لا بوبين. بوبين. دونك شنو الدور ديال هاد لا بوبين هادي؟ دونك لو رول ديال هاد لا بوبين شنو كدير؟ il attire les contacts ديال الكونتاكتور tout simplement. دونك هنا il attire. صافي. دونك il attire les contacts. صافي du contacteur. attire les contacts ديال لو كونتاكتور. رقم 8 البوطون بوسوار ouvert. un bouton poussoir ouvert. الدور ديالو هو كي اليمونتي لنا لا بوبين. الفوا تنبركو عليه. دونك في ديك البركه كي اليمونتي لا بوبين. دونك غادي نكتبوا له هنا اليمونتي لا بوبين بار امبولسيون. ديك البركه امبولسيون. وي بقات لنا واحد 9 فينا هي 9 هي هادي. هذا سي ان كونتاكت دو مانتيان. هذا اللي تيكون محلول كيتسمى كونتاكت دو مانتيان. اللي كيكون مسدود كيتسمى لو كونتاكت دو فيروياج. دونك هذا محلول نقولوا له هنايا سي ان كونتاكت دو مانتيان. سي ان كونتاكت دو مانتيان. صافي. دونك الدور ديال هذا الكونتاكت دو مانتيان شنو هو؟ نتوما كتشوفوا اون فوا تنبرك على البوطون بوسوار هنايا تتاليمونطا لا بوبين. حيدت يدي لا بوبين غادي ديزيكسيتا. دونك الدور ديال الكونتاكت ديال المانتيان الدور ديالو هو تيدير لي لا مانتيان ديال لاليمونطاسيون دو لا بوبين سيتادير لوطو اليمونطاسيون. صافي. دونك هنا غادي نجي نكتب له مانتيان il permet. تيسمح لنا اننا نديرو المانتيان il permet. صافي. لو مانتيان il permet le maintien de l'alimentation de la bobine. D'accord. Donc, à la question numéro 11.
Donc, elle complétait le tableau en précisant les paramètres du transformateur. Donc, هاد transformateur صافي. دونك عطاونا هنايا واحد ترانسفورماتور صافي. شحال الترانسفورماتور هنايا كيف ما كتلاحظوا ها هو هنايا. هذا البريمير ديال الترانسفورماتور. هنا البريمير عاطينو 220 فولت، وهنا السورتي ديال الترانسفورماتور. بالنسبه لنا حنا الترانسفورماتور ثلاثه الانواع ديال الترانسفورماتور. النوع الاول ديال الترانسفورماتور كيتسمى ترانسفورماتور ابيسور. تنعطيه بحال الترانسفورماتور اللي عندكم في لي شارجور ديال التليفون، بحال الترانسفورماتور اللي عندكم في لي شارجور ديال لي بي سي. دونك تنعطيوه 220 وكيعطينا واحد القيمه صغيره. بحال دابا لي شارجور ديال التليفون كاين اللي خدام ب 5 فولت، كاين اللي خدام بال 4 فولت، كاين اللي خدام ب 6 فولت. دونك الترانسفورماتور اما كتلقاو سوا هاد لا فورم هادي، اما تلقاو جوج ديال الدوائر بحال هكا، صافي، اما كتلقاو بحال هكا اما كتلقاو بحال هكا. صافي. دونك هنا هذا كيتسمى سيركوي بريمير. صافي. هنا فين كنعطيوها لاليمونطاسيون ديال البريز ديال الضو اللي عندنا، هذا كيتسمى سيركوي سكوندير. هذا كيتسمى سيركوي سكوندير. سي بون. دونك هنا كتكون عندنا واحد لا طونسيون ديال البريمير، غالبا تتكون 220 فولت اللي حنا عندنا في البريزات ديالنا. وهنا كتكون في السورتي، على حساب ليوتيليزاسيون اللي عندنا. صافي. وعندي هاد الترانسفورماتور عنده واحد لا بويسونس ابارونت اس، دونك دائما كتكون عندكم في لي دوني. الا رجعت ليكزيرسيس، دونك هاهما شنو عاطيني هنا؟ عاطيني 230 في البريمير، عاطيني اس 63 فولت امبير، وعاطيني لا سورتي شحال لا طونسيون ديال السكوندير 24 فولت. صافي. السكوندير خارجه 24 فولت. دونك هنا الا بغينا نقولوا هذه داخله 230، هنا في السورتي داخله 220، وعندي اس اللي هي لا بويسونس ابارونت اللي كتساوي لي اف اي. شنو كتساوي؟ هاد اس كتساوي 63 فولت امبير. سي بون. نرجعوا للتمرين ديالنا. شنو عطاونا؟ هي عندنا لونطري ديالها سميتو 24 اونتر 24 و 0. سي بون. دونك نرجع للطابلو. دونك شحال لا طونسيون ديال لونطري اللي عطاونا تما في ليكزيرسيس؟ 230 فولت. غتجي تكتب له هنايا 230 فولت. صافي. شحال لا طونسيون ديال السورتي؟ ها لا طونسيون ديال السورتي 24 فولت. دونك غتجي تكتب له هنايا 24 فولت. دونك الترانسفورماتور هذا تيدخل 230 فولت وتيخرج لنا 24 فولت. وشحال لا بويسونس ابارونت اس اللي كتكون بالفولت امبير؟ ها هي 63 فولت امبير. دونك هما عاطينكم كلشي هنايا. ها هو تي ان ترانسفورماتور ان. نتوما غير خصكم تعرفوا تحاولوا كيفاش ديروا تخرجوا المعلومات منه. دونك 64 فولت. كالكولي لا فالور ديال لو كورون اي 1 و اي 2 دو ترانسفورماتور. نحاول ندير ان رابيل على الترانسفورماتور. دونك غندير ان رابيل على الترانسفورماتور. عندي ان ترانسفورماتور هو هذا. سي بون. دونك هذا الترانسفورماتور هذا لونطري في البريمير. عندي جوج ديال الكاركتيرستيك. عندي الكورون ديال البريمير اي 1، وعندي لا طونسيون غادي نسميه يو واحد ديال البريمير. وفي السكوندير عندي جوج. عندي لا طونسيون اي جوج، وعندي لو كورون ديال السكوندير اي جوج، وعندي لا بويسونس ابارونت. دونك لا بويسونس ابارونت ديال البريمير كتساوي لا بويسونس ابارونت ديال السكوندير. دونك اس كتساوي لا طونسيون ديال البريمير اي 1 مضروبه في لو كورون اي 1 ديال البريمير، وفي السكوندير نيت هي اس كتساوي لنا اي 2 طونسيون في السورتي مضروبه في لو كورون ديال السكوندير. دونك السؤال اللي عطاونا قالك حسب لنا اي 1 وحسب لنا اي 2. حنا عندي لا طونسيون اي 1 هي قالوا 230 كيدخل وكيخرج لي 24 فولت، ولا بويسونس ابارونت كتساوي 64 فولت امبير. دونك هنا غادي ندير بان اي 1 شنو كتساوي اس على اي 1. صافي. دونك كتساوي 64. دونك غادي تساوي لي
64 مقسومة على 230. وهنايا اس لا ماشي اس، عفوا اي دو. شنو كتساوي اس على اي دو؟ شنو غتساوي لي؟ غتساوي لي 64 مقسومة على 24 63. دونك ها هي 63 دونك حتى هنا صح هو. دونك اس هادي 63 هادي 63 هادي 0.27 أمبير، وهادي 2.62 أمبير. دونك نرجعو ليكزيرسيس ديالنا. دونك لا كيسيون 12 عندي اس كتساوي U1 مضروبة في I1، سو كي امبليك بأن I1 كتساوي لي اس على U1، دونك كتساوي 63 مقسومة على 230. دونك لقيناها تقريبا هي 0.27 أمبير صافي. وعندي عندي عاوتاني اس كتساوي U2 مضروبة في E2، دونك سي كي امبليك بأن E2 كتساوي اس على E2 كتساوي 63 مقسومة على 24. دونك تقريبا جوج 2.62 أمبير. غادي ندوزو دابا للسؤال. دابا قالك afin de limiter l'intensité de démarrage de ce moteur, on réalise un démarrage en deux temps. On a un démarrage en deux temps. Le schéma de câblage correspond donné ci-dessus. اش من démarrage هذا؟ هذا c'est un démarrage اللي هو ستاتوريك. غتجي فقط غتكتب له هنايا question numéro 13, c'est un démarrage statorique. Allez, nous avons la question suivante. La question suivante, expliquer brièvement le principe de fonctionnement de ce schéma. أول حاجة شنو خصني ندير؟ أول حاجة خصني نسد السيكسيونور باش يدوز لي الضو. دونك من بعد ما كندوز السيكسيونور تنبرك على البوطون بوسوار اس 1 تناليمونتي لا بوبين صافي. دونك فاش كنبرك على بوطون بوسوار اس 1 دونك انا شنو تيوقع في واحد شنو غادي يوقع هنايا باش غادي نبرك على اس 1 غادي تاليمونطا لي هاد كا ام 1 هي الاولى صافي. غتسد لي هاد كا ام 1 هادي وغادي يبقى الموتور كيتاليمونطا لي اترافير هاد لي ريزيستونس هادي صافي. دونك دون البريمي طون هاد لي زورونمون ديال الموتور غادي يتاليمونطاو اترافير هاد غادي يدوز واحد الوقت واحد لا طومبوريزاسيون. فاش غدوز واحد لا طومبوريزاسيون غادي تسد لي هاد الكونتاكتور كا ام 2. فاش غتسد لي الكونتاكتور كا ام 2 لو كورون ما يبقاش يدوز اترافير لي ريزيستونس غادي يولي يدوز. دونك كيف ما كتعرفوا بان لو كورون كيقلب على لو شومان لو بلو كور غادي يولي يدوز اترافير هاد الكونتاكتور هذا وغادي يمشي الموتور. دونك شنو غادي تكتبوا لهم هنايا في اكسبليكي بريفومون؟ غادي تكتبوا له اول حاجه اون فيرم غادي نسدو. شنو خصنا نسدو؟ لو سيكسيونور صافي. لو سيكسيونور اولا لو ديجونكتور. حنا نشوفوا شنو عطاونا هنا في ليكزيرسيس واش سيكسيونور ولا هو عطاونا ها هو عنده الفيزيبلات ماشي بحال هذاك اللي عطاونا في التمرين الاول كانوا عطاونا ديجونكتور. هذا عطاونا فيزيبلات. دونك شنو غادي نكتبوا له هنا؟ غنكتبوا له اون فيرم لو سيكسيونور. دونك من بعد ما كنسد السيكسيونور شنو غادي نديرو؟ غادي خصنا اون اي اون ابوي خصنا نبركو على من نبرك على من اون ابوي سور بوطون بوسوار اس 1 اي اون ابوي سور بوطون بوار اس 1. دونك جوج حوايج غادي يدارو صافي. دونك جوج حوايج غادي يدارو. الحاجه الاولى هي غادي تسد لي في لو بروميي طون لو كونتاكتور كا ام 1 ومن بعد في الدوزيام طون غادي تسد لي كا ام 2. دونك غادي نجي هنا صافي وغادي نديرو لا دون ان بروميي طون دونك دون ان بروميي طون شنو غادي يوقع؟ زونغولمون dans un premier temps les enroulements ديال الموتور
مالهم sont alimentés à travers des résistances. Au deuxième temps, je nous dire dans un deuxième temps, je nous dire c'est-à-dire فاش نقول deuxième temps يعني من بعد ما غادي يتسد لي التومبوريزاتور اللي كيكون في الكا ام 1 ils ont roulement oui, donc les enroulements du stator sont connectés ou sont alimentés directement directement au réseau. Compléter le schéma de puissance séparée du premier et deuxième temps de démarrage ديال الموتور. دونك عاد غادي يكونوا عاطينا هما واحد الشيما بشويه. دونك ها هما الشيما صافي. دونك هاد الشيما هادي قالوا لنا حاولوا كملوها صافي نحاولوا نكملوها. دونك البروميي طون قلنا الموتور كيتاليمونتي لنا اترافير اش. دونك ها هو في البروميي طون هنايا شنو غادي نديرو له بان تيتاليمونطاو هنا اترافير دي ريزيستونس. دونك هنا كيتاليمونطاو لنا اترافير دي ريزيستونس. وفي الدوزيام طون شنو تيوقع ديريكت. دونك تيوليو حنا كتبناها لهم هنا. دوزيام طون لي زونغولمون دو ستاتور سون كونيكتي ديريكتومون او ريزو. ما تيبقاوش عندي هاد لي ريزيستونس. غادي ندير هنايا ديريكت يبقاو دايزين ديريكت هادشي صافي.